جابها من وين؟ روفيا تزوجت بواحد جزائري. روفيا قالت لك كارولين حسيت بلي غاطتك كيما قالت لك روفيا. لا انا نهضر مع روفيا mais ما نسقسيهاش انا على حياتها الخاصة، وهي ما تسقسيني على حياتها الخاصة، ما تغيظنيش. لا لا، هي بغات تحكي لي تحكي لي، ما بغاش تحكي لي ما نقدرش انا نجبد لسان انسان، والله ما نقدر. عندي امل كبير في روفيا، ان شاء الله بربي دير لنا عرس وتعرضنا. mais مبروك عليها، ان شاء الله بربي تدخل بيت الستر ان شاء الله يا ربي ليها، وتعيش كاع الوقت اللي ضاع لها ان شاء الله بربي، وهذا الراجل يكون ان شاء الله بربي راجل السعد عليها ويكونوا متفاهمين. ما قلت لكمش وين لقاته، زعما وين تعرفوا على بعضهم في فرنسا، زعما وين لقاتو هذا؟ انا ما خبرتنيش، ذاك من بعد كنا نعيط لها نبارك لها. قالت لك كارولين لازق فيا واحد ميغري من فرنسا، قال لي بحثي لي الواتساب، طز على numéro algéroise، طز بحثي لها الواتساب، شاك بحثي لها الملوك السبع ولا مغارة علي بابا. قال لك بحثي لي الواتساب، بحثي لها الواتساب، شوفي زهره كيفاش داير معاه.